فارس فارس خلص، البنت منيحة الحمد لله، ما صار شيء، فينا نروق شوي. رح جن رح جن، كيف عملت هيك أنا؟ ما رح سامح حالي. ورح اقتله لطلال، رح اقتله لطلال. لحظة شوي، شو خصه طلال؟ طلعت براسه هلا؟ وانت شو؟ ما كان لازم تطمن عليها كل شوي؟ okay okay سوريا، معك حق، انا اللي غلطت، كرمال هيك ما عملت له شيء. وانت مش كنتي عم بتروقيني؟ هلا رجعتي تلوميني؟ شو سوريا رجعتي تلوميني هلا؟ شو عم تعملي؟ سوريا شو عم تعملي؟ عم بوثق هيدي اللحظة، هيدي اللحظة كتير مهمة. هالصورة بدي أحطها بال diary وبدي فرح تشوفها بس تكبر. بتعرف شو حيكون مكتوب تحتها؟ بيك بس أول مرة بحياته ظهرك رجع مع بنت تانية. okay okay please ما تعملي هيك، please please اعطيني اعطيني سوريا ما تعملي، please اعطيني التليفون، اعطيني سوريا please ما تعملي هيك. ليش لا؟ شو المشكلة؟ هاللحظة بدها تتوثق فارس، لازم تتورخ هلا وبلشت تصير بتضحك. ليش عم تضحكي سوريا؟ أنا رح جن وأنت عم تضحكي وعم تتسلي؟ okay okay، إذا هيك، إذا بتكفي هيك أنا رح آخذ الدفتر ورح أحطه بالغسالة. عم بتهددني كمان؟ إيه إيه إيه. حلو كتير، موتني رعبة على بنتي وهلا عم تتحداني؟ okay شو بدك؟ شو بدك؟ check على بياض؟ إيه؟ okay تفضلي. إذا بدك انسى هذا الموضوع كلياً وفرح ما تعرف فيه بحياتها. يا ريت. أنت وإخواتك بدكم تعزموا المتر عادل على العشاء. شو؟ لا لا، هيك باخذ سكينة وبذبح حالي أهين. كيف سوريا؟ كيف هيك؟ يعني إذا أنا مش مقتنع، كيف بدي أنا إخواتي؟ okay. لا سوريا please please ما تعملي هيك، please سوريا please. أو okay، طب فيني أفكر؟ فكرت أو بصور بعد؟ يا الله. حضرتك أخذتي على خاطرك لما أنا ومعصبة قلت عنك أنت والست عايدة إنكم مجرمين، وجاي هلا عم تتحديني بدك تمحيني عن وجه الأرض إذا بفضحكم. شو بتسمي هيدا الشيء؟ مش إجرام يا حلوة؟ مش هيك يا زكية، أنا عم حاول أقول لك إنه مش من مصلحتك أبداً تقولي عنا إنه نحن مجرمين، لأنه لو هيك كنا قتلناكي من زمان وخلصنا منك، حاج قاعدين عم نصف عليكي كل هالسنين.